هنا أرض حمير من العدين، هنا حصن يفوز أو ما يسمى القفلة. المعالم السياحية هنا في العدين كثيرة جدا، من ضمنها وادي عنة، وادي الدور، وادي الزبيدي. هذا المكان التاريخي والحصن المنيع الذي لا أحد يستطيع الطلوع إليه إلا من طريق واحدة. وهذا اللي خلفي هو حصن القفلة. العدين تعود أصول مديرية العدين إلى عصور ما قبل التاريخ، حيث كانت مركزا مهما من التجارة والثقافة، وقد لعبت دورا مهما في تاريخ اليمن، حيث كانت مركزا للحضارات القديمة مثل الحضارة السبائية والحضارة الحميرية. وكان الاسم التاريخي القديم للعدين هو مخلاف ذي الكلاع أو بلد الكلاع، وتعني التجمع القبلي التلاحمي لقبائل حمير تحت سقف واحد. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله توكلنا على الله. الساعة 6 صباحا، منطلقين الآن من بني عبد السلام في العدين إلى حزم العدين إن شاء الله، ومن ثم إلى جبل القفلة. شوفوا يا أخوان ما أجمل هذه القرية. هذا اسمه وادي معه. المدرجات الزراعية جميلة جدا مثل حقول الشاي في الصين. شوفوا يا أخوان هذه حزم العدين كاملة والكبيرة جدا، وهذه قرية نيدان. وصلنا حزم العدين يا إخوان. شوفوا يا اخوان ما اجمل القرى هذه، والله العدين طلعت جميله. شوفوا هذا الجبل اسمه الإكام الخمس. ليش؟ لانه فيه 5 أكمات او 5 جبال، وهذا جبل الظهرة. شوفوا سبحان الله هذه القرية بين الجبال. الآن وصلنا إلى عزلة بني عواض التي يتواجد فيها حصن يفوز أو ما يسمى القفلة في حزم العدين. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب يا إخوان الآن وصلنا إلى مفترق الطريق، هنا نهاية وصول السيارات، ومن ثم الآن نصعد إلى الأعلاء. من هنا تبدأ طريق القفلة، وبسم الله. يا سلام يا سلام على أجواء جميلة جدا جدا ورائعة. شوف يا إخوان الطريق هذه هي الطريقة اللي توصلنا إلى وادي الدور، وهناك في الخلف خلف هذه السلسلة الجبلية وادي الدور بالضبط. يا أهلا وسهلا من العدين. تقع العدين غرب محافظة إب، وتبعد عن محافظة إب حوالي 40 كيلومتر. وتضم 4 مديريات: العدين والفرع ومذيخرة والحزم. وتعتبر الحزم أكبر مناطق العدين من حيث المساحة، بمساحة تبلغ 480 كيلو متر مربع.
وهي ثالث أكبر مديريات محافظة إب بعد ريم والقفر. الحزم تعتبر الثالثة من حيث المساحة، ما شاء الله تبارك الله. هنا العدين، هنا جمال العدين. طيب ليش سميت العدين؟ سميت العدين نسبة إلى الزراعة، وهي زراعة الشجرتين اللي هي البن والقات، فكان يسمى زمان العودين، ومع مرور الزمن تغير الاسم إلى العدين. باقي قليل ونصل. يا جماعة ما توقعت العدين بهذا الجمال إطلاقا، يا أخي شيء خرافي. وتقع قلعة حصن يفوز في عزلة بني عوض العدين، وقد بناها السلطان وائل بن عيسى الحميري. وتتواجد هذه القلعة بالقرب من مركز مديرية العدين، وتتبع إداريا مديرية العدين. وأيضا يا إخوان حصن القفلة هذا مذكور نفس الاسم في محافظة أخرى من ضمنها المحويت والمكلا. وهذه قرية النخلة في بني عبد السلام. المكان يا إخوان جميل جدا جدا جدا، صحيح أنه بعيد شوية والطريق ضيقة، ولكن مكان يفوز، اسمه حصن يفوز ولكن فعلا يفوز. هنا القفلة، لحظات تفصلنا عن القفلة، عن هذا الحصن التاريخي. تتميز مديرية العدين بالسهول والوديان والمناظر الخلابة التي تزين هذا المكان الجميل. ومن أهم المعالم الطبيعية هنا في العدين وادي العدين، جبل رازح، عيون العدين. إن شاء الله بنحاول نغطيهن في حلقات قادمة إن شاء الله. هذه هي حزم العدين، وهذه جبال الحزم الشامخة. شوفوا يا اخوان، هنا في دوح ماء داخل الصخر نفسه، شوفوا، وفي ناس يعبوا الماء هنا واصل. شوف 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 الماء فل، بسم الله ما شاء الله. الماء ساخن بس نقي جدا. الحصن الشامخ أو حصن يفوز، وهو أحد الحصون الأثرية اليمنية القديمة، وهو ضمن التحصينات الدفاعية، يتألف من بناية معمارية مشيدة فوق صخرة جبلية مرتفعة، ولا يمكن الصعود إليه إلا عن طريق واحد من الناحية الجنوبية. ونظرا لأهمية هذا الحصن فقد ورد ذكره في أحداث عام 819 هجري. أبرز المحاصيل الزراعية هنا في مديرية العدين القمح والذرة والدخن والبن والبرتقال والمانجو، ومزروعات كثيرة جدا في هذه الأرض الزراعية الخصبة. المكان خطير يا إخوان، ما أنصحكم تجوا هذا المكان إلا للشباب فقط، انتبهوا، الطريق وعرة جدا. شوفوا كيف، وهذا هو الحصن يا إخوان، هذا هو حصن. شوفوا شوفوا كيف، شوفوا كيف. شوفوا يا إخوان، لماذا سمي هذا الجبل بجبل القفلة؟ لأنه يقفل جميع الطرق المؤدية إلى هذا الجبل. شوفوا كيف، شوفوا كيف المكان مخيف جدا، كأنها صخرة في أعلى الجبل. شوفوا كيف، فعشان كذا سمي القفلة، علشان ما حد يقدر يطلع على هذا الجبل أبدا أبدا إلا من طريق واحدة فقط. وأخيرا وصلنا إلى القمة.
وهذا اللي خلفي هو حصن القفلة. الحمد لله بعد تعب طويل ومشقة سفر وعناء، الحمد لله. شوفوا يا إخوان، هذه البوابة الرئيسية للقلعة، هذا الباب الوحيد. فكان زمان يجلس حارس هنا وحارس في الأسفل عند الشباب تماما، هناك في الأسفل تمام. فلما كانت تجي الأوامر من أعلى القلعة للحارس هذا الأول، ومن ثم يأتي الأمر للحارس الآخر في الأسفل. فإذا جاء ضيف أو زائر أو كذا يسمحوا له بالطلوع من هذا المكان الضيق، ما فيش أي دخول للقلعة إلا من هذا المكان الضيق فقط. فعشان كذا هذه اسمها حصن القفلة، علشان مقفول من جميع الاتجاهات. تعالوا نواصل إلى الأعلى نشوف، يلا بسم الله. هذه القبة الأولى أو غرفة الحراسة، وهذا القصر في الأعلى، وهذا المسجد، وهذا بيت الضيوف اللي كانوا يصلوا إلى هذا المكان. وأخيرا يا إخوان وصلنا حصن يفوز أو حصن القفلة، هذا المكان التاريخي والحصن المنيع الذي لا أحد يستطيع الطلوع إليه إلا من طريق واحدة. الآن نحن في القمة، أهلا وسهلا. لاحظنا يا إخوان ونحن هنا في القمة، في قمة قلعة القفلة، وجود جبل الخضراء في أعلى حبيش. هذا الجبل الآن أصبحنا نحن محاذين إلى حبيش. شوفوا يا إخوان، هذا الجبل الخضراء في حبيش، ولنا زيارات أخرى إلى حبيش إن شاء الله. شوفوا من العدين ننظر إلى حبيش، أهلا وسهلا. السلسلة الجبلية هنا تشبه إلى حد كبير سلسلة جبال بعدان والشعر، وبالأخص جبل الدقيق أو ما يسمى قناص عدلان. هنا جبال اليمن، وهنا أرض حمير، وهنا العدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حيا.
العدين هي مديرية جميلة وخلابة وتستحق الزيارة لما تحتويه من معالم سياحية جميلة جدا. من هنا من آخر نقطة من حصن القفلة أحب أقول لكم نشوفكم على خير في حلقات قادمة، واعذرونا إذا في تقصير. وأنا مروان، سلام.